بقول لك ايه، الشاب ده بيقلدني بس عامل حلاقه حلوه جدا. عيني يا فنان. انا عايزك تعملها لي. اتفضل يا فنان. هي ولا ولا؟ تمام يا فندم. يلا بينا. مش عايزك تخفف الجناب قوي عشان سلمى بتحبها تقيله. لحظه بس. الو، ايه يا تاليا؟ ايه؟ ادم بيغني اغنيه السيد؟ ده لسه 2018. انت متأكد من الكلام ده؟ طيب انا هتصرف معاه. يلا سلام. يا ابن اللعيبه، ده انت عملت لي تسريحه احلى من بتاعت حسام حسني اخويا. شرفتنا يا فنان. ما شاء الله. يلا.